حبايبي دي قهوة، ها؟ قهوة ليست كتلة مشاعر تذوب فيها أعضاءنا، وليست المر الذي نطفحه لننسى أحشاءنا، وليست العجوز المعمرة التي يقبلونها أحفادها صباحا ومساء. دي قهوة بن وسكر ومية وكافيين. بلاش المبالغة في صنع القهوة. بيوتنا ما بقاش فيها فرنتشرز ولا أساس، بقى فيها مكانات قهوة. صبرسو حصبسو كلابسو ملابسو. في إيه يا جماعة؟ أنا ما أعرفش غير التركش كافي والكابتشينو والقهوة العربي. خلاص، ايه المبالغه دي؟ وقتنا كله بقى يضيع في صنع القهوه. انا ما اشرب الا قهوه مجطره مختص، ويجي يجيب القمع ويحطه، يبتدي فيها يوم الاربع ينتهي منها يوم الحد عشان يشربها وتبقى الكميه قد كده. تكفى يا جابر بن حيان يا الرازي، تكفى يا احمد زويل. في ايه؟ والتاني يقول لك انا والله قهوتي لازم في مج معين. لا، خليه متوازي اضلاع احسن. والتالت يقول لك مثلا انا لما نشرب القهوه عندي طقوس، انا لازم اسمع اغنيه معينه. في ايه؟ في ايه؟ في ايه؟